قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال راغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا يكون بدعاء ربي شقيا فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربي مرضيا واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبقيا ولا حول ولا قوة سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان الله أكبر صدق الله. أنت what's your name؟ اسمك؟ شعراوي. ها؟ شعراوي. شعراوي. أيوة. حافظ قرآن؟ أيوة. ما شاء الله ما شاء الله. Very nice. يوغندا مدرسة. يوغندا مدرسة. أيوة. أوكي. أنا داخل حمام. Okay, I said, listen, who is reading Quran like this? I thought maybe Imam inside. And I come here, it's you, mashallah. mashallah, mashallah, very good, very good. mashallah. أنت صائم؟ ها؟ صائم؟ تذكرت هذه الأيام يوم البيض. القرآن صائم. What's he saying? You know English? No? You understand English? Yeah. You understand? Yeah, I understand. You fasted today? Yeah, I know. I come here. Sometimes I come here for Maghrib Salah. No, I'm asking that today. Are you fasting today? Fasting? No, I'm not. It's better to fast these 3 days. Yesterday, today, and tomorrow. أيام البيض. Alhamdulillah. Sunnah. Alhamdulillah. علم الناس to fast them. ربيع الأول. Yeah. Okay. Inshallah. Very nice, brother. Very nice. Inshallah. Very nice. Inshallah. Okay. Keep it up. Inshallah. Assalamu alaikum. وهذا يحفظ القرآن.